أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيد الله. السلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. آمين. कलाम पाक मेरे को कबूल करो आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व किना अज़ाबन्नार वअदखिलनल जन्नता मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। या रब्बल आलमीन जो सी कलाम पाक पढ़ेगी दुरूद पाक पढ़ेगा ज़िक्र अज़कार कीतेगा ताम फरूट पेश कीतेगा जो कलाम पाक मेरे मिल के गई अपनी पाक बरगाह इलाही शर्फ कबूलियत अता फरमा। इस कलाम पाक ना सवाब दुरूद पाक
وآلہ وسلم نے خدمت پاک ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً پیش کرنے شرف قبولیت عطا فرما۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم توسلنا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے والدین طیبین ازواج مطہرات اہل بیت اطہار تمام انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والسلام حضرت آدم علیہ السلام تو لے کے آج دن تک جتنے مسلمین مسلمات مومنین مومنات حاضرین محفل نے ابا و اجداد عزیز و اقارب مسلمان والدین نان کے داد کی اس دنیا تو چلے گئے، خصوصاً حضور غوث الثقلین غوث پاک عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی نے روح افادہ ثواب کرنے شرف قبولیت عطا فرما، اپنی محبت نصیب فرما۔ حضور غوث الثقلین غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ مولا کریم فیض و مستفیض انہیں توفیق عطا فرما۔ مولا کریم حاضرین محفل نے حاضری اپنی پاک بارگاہ الہی قبول و منظور فرما۔ الہ العالمین اس قبرستان کے اندر جتنے مسلمان مدفون ہیں سارے میں بخشش و مغفرت فرما۔ الہ العالمین دربار شریف اندر بزرگ آرام فرما، مولا کہ انہیں ارواح کلام پاک نہ ثواب درود پاک نہ ثواب ذکر اذکار نہ ثواب پیش کرنے شرف قبولیت عطا فرما۔ مولا کریم اس دربار شریف مولا کے جتنے بھائی دوست بزرگ خدمت کر رہے ہیں مسجد میں خدمت کر رہے ہیں، الہ العالمین سارے اسنا اجر عطا فرما۔ الہ العالمین حاضرین محفل میں حاضری اپنی پاک بارگاہ الہی قبول و منظور فرما۔ مولا کریم اجنی جامع شریف اس جن بھائیاں دوستوں بزرگوں نے تعاون کیتا حصہ پایا، مولا کریم لنگر شریف پکایا، الہ العالمین انہیں بھائیاں رزق روزی کاروبار برکت عطا فرما دے۔ مولا کریم جو لوگ پریشان انہیں پریشانیاں دور فرما دے، مولا کریم سارے مشکلات حل فرما دے، الہ العالمین بیماراں صحت کاملہ عطا فرما دے، مولا کریم بے روزگاراں روزگار نصیب فرما دے، مولا کریم بے اولاداں اولاد نصیب فرما دے، الہ العالمین رحمت نے بارش برسا دے، مولا کریم باران رحمت برسا دے، مولا کریم ملک پاکستان نے خیر فرما دے، مولا کریم ملک پاکستان امن و سلامتی نصیب فرما دے، الہ العالمین اسد پیارے وطن عزیز پاکستان قیامت تک آباد فرما دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔